في يوم من الأيام كنت أنا في البحر لصيد السمك، وضربت علينا عاصفة لم أرى في حياتي مثلها، وأوشكنا على الموت. وكان معي 3 من أبنائي، كنت أراهم بعيني سيغرقون أمامي. أما القارب فقد امتلأ بالبرد، حتى وصل البرد إلى منتصف الجسم. وتشهدنا، ورجلي اليمين فقدت إحساس الأصابع فيها من البرودة، من البرودة. نعم. ثلج. نعم. فقلت لابني إبراهيم: يا ابني، أنا فقدت الإحساس بأصابع رجلي. فأخذ ينبش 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 البرد إلى أن وصل إلى قدمي، فوضع أصابع قدمي في فمه، وأخذ ينفخ عليها الهواء الدافي الحار إلى أن عادت إلى الحركة. فبكيت أنا، قلت: يا ابني، ذكرتني. دخلت يوما على أمي وهي عجوز وفيها سكر، وقد مدت رجلها تحت الكانون اللي فيه الفحم، فاحترق إصبعها وهي لا تدري، لأن فيها سكر ما تحس ما تشعر. وأصبح الجلد المحيط مشكلة، محروق ويابس ومكرمش. فإذا لبست مسكينة الجورب تعلق، إذا نزعت الجورب تعلق. فدخلت عليها في يوم من الأيام فقلت: يا أمي، مما تشكي؟ قالت: من إصبعي هذا الإبهام. قلت: خلاص، انتهى أمره إن شاء الله وأنا أعالجه. قالت: كيف؟ قلت: أرضعه بفمي حتى يلين. لا يا ابني، لا يحدث. لا أبدا والله. حلفت، ونزلت تحت قدمها ووضعت إبهامها المحروق في فمي، وأخذت أرضعه بهدوء بهدوء إلى أن لان الجلد. فأخذت أنزعه بهدوء، ثم وضعنا عليه المراهم ولففناه فشفيت، والحمد لله رب العالمين. قلت لابني إبراهيم: أنا عالجت إصبع واحد وأنت عالجت أصابعي هذه كلها. اعمل ما شئت كما تدين تدان. الذنب لا يبلى، والبر لا ينسى، والديان لا يموت. اعمل ما شئت كما تدين تدان. هذا أنا شاهدته بعيني، وأنقذنا الله، وهدأت العاصفة بفضل الله، ونجونا، وتحول هذا الثلج كله بعد أن وصلنا إلى المرفأ وكنا فيه إلى ماء، وخرج من القارب، والحمد لله رب العالمين. وأراني الله في حياتي من بر أبنائي أضعاف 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 ما كنت أفعله لوالدي. الله أكبر.